سامحنا يا رب، سامحنا على عند وعلى غباء وعلى كبرياء وعلى رياء. سامحنا على كل ساعة راحت من عمرنا بلا معنى. سامحنا على قسوة قلب. سامحنا إن كلامك مش بيدخل. يا ما سمعنا وعرفنا ولم نخضع ولم نفعل. احنا يا رب في الموازين إلى فوق، لو كنت للأسام راصد، من يقف؟ من يثبت أمامك؟ من عندك المغفرة؟ تغاضى يا رب عن أخطاء بلا عدد. لا تنظر إلينا يا رب من كثرة خطايانا، لكن بكثرة رحمتك. هب لنا يا رب أن نبدأ بدءا حسنا. سامحنا على اللي فات وساعدنا على اللي جاي. شيل يا رب أخطاء الفعل والفكر والحواس والإرادة، عملناها في نفسنا وعملناها في اللي حوالينا. لو كنا تعبنا الناس يا رب عوضهم، صلح اللي خربناه بأيدينا بقصد أو من غير قصد. شيلة كبيرة شيلها عننا، لكن إلى من نذهب كلام الحياة عندك. علمنا نتكل عليك يا رب، علمنا نرجع ونبقى أطفال فرحانين بيك، شبعانين بيك، نضحك من قلبنا لأن لينا أب مسؤول عننا. علمنا نتكل عليك في كل صغيرة وكبيرة يا رب، وما نسيبش الشيطان يسرق فرحتنا وسلامنا. ما أجمل أولادك يا رب وهم منتصرين بوعودك. ثبت إيماننا ورجائنا يا رب رغم كل الظروف والأحداث. ما تكسفناش في طلباتنا يا رب، طلباتنا من أجل خلاصنا وخلاص أحبائنا. الشباب اللي بعدوا عنك رجعهم ليك. البيوت اللي خربانة يا رب فتحت للشيطان، واطرده وارجع أملك عليهم. النفوس المعذبة في شهوات وإدمانات وسقطات، أنت يا رب تطلعهم من براثن إبليس وتفك سجنهم. ارحمنا يا رب ارحمنا، لأننا كثيرا ما امتلأنا هوانا. يا رب اذكر الكل يا رب الكل. اسمعنا لما نقول لك بكل الشكر أبانا الذي في السماوات.